نتابع مع تمارين المنطق. دونك vrai ou faux. بالنسبة ل A واش quel que soit x qui appartient à l'intersection de r étoile plus مع r étoile moins فإن x كيساوي 0. نعرفو بأن l'intersection de r plus مع r moins فهي 0 كينتمي ل r plus و r moins. دونك فالانترسيكسيون دو r étoile plus مع r étoile moins فهي المجموعة الفارغة، بالتالي فأي قيمة خداها x غتكون هاد A فهي صحيحة. دونك vrai. pour A c'est vrai. بالنسبة ل B واش quel que soit x كينتمي ل r فإن x au carré صغر قطعا من الزيرو implique que x أصغر قطعا من الزيرو. إلا كانت عندنا هاد بي فوس كيما هنايا حيت أن إكس أو كاري فهي أكبر تساوي الزيرو كيلكو سوا إكس كينتمي لإر. دونك هاد بي فوس فإل بو امبليكي نامبورت كوا. دونك هاد بي فهي فغي لأن عندنا بي فوس. دونك بور بي سي فغي. On passe à l'autre exemple. La négation de P implique Q et non Q implique non P. هادي ce sont équivalentes. P implique Q فهي équivalente à non Q implique non P. هادي كتسمى contraposée. بالنسبة la négation de P implique Q فهي P et non Q. نعطو بعض الأمثلة ديال لا نيغاسيون. دونك عندنا P et Q. لا نيغاسيون ديالها التعبير فهي équivalente. دونك هادي non P ou non Q. نعطو أمثلة باش تتضح لنا الصورة. بالنسبة مع لي كونتيفيكاتور إذا كانت عندنا لا نيغاسيون ديال دي بروبوزيسيون فيهم لي كونتيفيكاتور. مثلا كانت عندنا كيلكو سوا إكس كينتمي ل أو بحيث بي دو إكس. دونك لا نيغاسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون لا نيغاسيون دو كيلكو سوا إكس كينتمي ل أو هي يوجد واحد الإكس qui appartient à E بحيث non la négation de P de X il y a non P de X. Donc non P de X. نعطو مثال par exemple هاد الأشياء مفيدة جدا حتى في التمارين ديال التحليل. مثلا إلا بغينا نبينو une fonction bornée sur R محدودة في R يعني مكبورة ومصغورة في R. شنو كنديرو؟ Donc une fonction est bornée sur R seulement ici. Donc fonction est bornée sur R seulement ici. إلا توجد لنا واحد البتي تيم كينتمي ل R وتوجد لنا كذلك واحد كرون تيم كينتمي ل R tel que quel que soit X qui appartient à R فإن F de X فهي خصها تكون أكبر أو تساوي هاد بتي تيم. اي الشرط الثاني كذلك اف دو اكس فهي أصغر أو تساوي كرون تيم. هذا هو معنى ديال ان فونكسيون بورني سيغ ار. بالنسبة للآن بنا نبينو العكس أنها نون بورني سيغ ار. إذا كنديرو لا نيغاسيون ديال هذا التعبير كامل. دونك لا نيغاسيون ديال يوجد ام ينتمي لار يعني كيل كو سوا ام qui appartient à R et quel que soit grand M qui appartient à R. دونك مهما يكون x ينتمي إلى R تصبح لا نيغاسيون ديالها هي يوجد x ينتمي إلى R بحيث f de x. دونك لا نيغاسيون ديالها تعبيرية أصغر قطعا من m. لا نيغاسيون دو i هي او f de x خصها تكون أكبر قطعا من grand M. On passe à l'autre exemple. هنا لا ديفيرونس سيميتريك. شنو كنقصدو بها؟ هي la réunion de A et B. هي la différence symétrique de A B. هي A
اتحاد ب ما عدا العناصر المشتركة ديالهم، التقاطع ديالهم. دونك هنا هو هاد العناصر اللي بهذا اللون هذا، مكناخدوش فقط العناصر المشتركة بيناتهم. دونك هنايا بالتالي ف لا ديفيرونس سيميتريك دو ار ايطوال ديال ار بلس مع ار موان هو ار ايطوال، ما خديناش زيرو. دونك كما كاين عطينا في هذا الاكزومبل هو اللي خدينا اكزومبل من نفس. هنا بالنسبه ل بعض الخصائص ديال الانترسيكسيون ولا ريونيون ومع لا ديفيرونس سيميتريك. لا ريونيون مع الانترسيكسيون لا ديفيرونس سيميتريك ف خاصية التبادلية متوفرة فيهم، خاصية التجميعية لاسوسياتيفيتي كذلك، ولا ديستريبيوتيفيتي ديال l'interaction par rapport à la réunion ou de la réunion par rapport à l'intersection. Donc had E c'est faux, c'est pas vrai. بالنسبة ل F سواء F ينتمي ل F de E. هاد F de E كيتسمى l'ensemble des applications de E dans F. Les applications de E من E نحو F. Donc soit F ينتمي F de E. F injectif implique que quel que soit X et Y ينتمي ل E carré فإن X كتساوي Y ou F de X تخالف F de Y. دونك هادي سي فري. لو كانت عندنا اكس كتساوي اي اي اف دو اكس كتخالف دي اف دو اي تما كنتحدثوا على ان هادي اف فو بويسك اكس سواء اكس كتساوي اي او اف دو اكس كتخالف لنا اف دو اي فري. دونك هادي فري. on passe F vrai. Donc on passe à notre deux applications F et G de E dans E telles que F rho de G كيساوي لنا l'identité ديال E sont bijectifs. واش vrai ou faux. دونك هنا il suffit de trouver un contre-exemple. إلا لقينا شي مثال مضاد مكيحققناش هادي فغتكون هاد G faux. دونك par exemple غناخدو شي on va ناخدو شي deux applications G et F كينتميو ل G E. Donc on prend par exemple G l'application غناخدوها de n من n نحو n de n dans n اللي كتربط لنا كل عنصر دونك كتربط لنا دونك جي كتربط لنا كل عنصر n de n. وناخدو بالنسبة ل f غناخدو l'application donc f l'application كذلك من r نحو من n نحو n de n dans n اللي كتربطنا كل عنصر n بلا بارتي entière e ديال e n sur 2. دونك إلا خدينا f of g هنايا f of g دونك كتساوي لنا دونك نعوضو هاد n باثنان n غنختزلو بn على باثنان مع اثنان دونك كتعطينا e de n هو n دونك كيساوي لنا ليدونتيتي دو e. ولكن هاد l'application f n'est pas bijectif. Donc on conclut que g هاد g faux. دونك شكرا لكم والى نلتقي مع تمارين اخرى. شكرا على المتابعة.